عشا عليا. يا ودي عليا. يا ودي معايا. الاخر عليا. اسلام. اسلام الاخر، والله ما عليك ما عليه، انت خلصت لنا بزاف وهذا خلص لنا بزاف. كاينه تختوخه يا اسلام. اسلام. تختوخه بنينه. اكله تاع يماه، اقسم بالله غير كليتها بنينه. والله صح. العظيم. صح، اسمع، اسمع. تختوخه. صح، نحو موضوع جديد. اسكت خليني نهضر، انا ناكل، انا عندي يماك ما عليه. اسمع اسلام، اليوم شكون يخلص قهوة اخو؟ انت تخلصها شكون؟ علاش؟ علاش نخلص؟ معليش نخلص قهوه، ماكش مشكل. السلام عليكم. الصبح يا سيدي ان شاء الله. لاباس صاحبي، بخير؟ والله بها انت كيف انت؟ والله الحمد لله. اليوم راك قاعد وحدك، ما كاينش صحابك؟ لا، انا عيطت لهم برك، مازال ما جاوش برك، هذا ما كان. قولوا عليك. شو الله خير ان شاء الله. الله والله خير يا حبيبي، بصح يا اخو فهمت كان واحد الصوالح مغايبين لك. شو صوالح هذو اللي غايبين؟ نحكي لك بصح تقعد بيناتنا. ما كاينش مشكل. شوف فهمت، ياسين، هذا ماشي كبيرة بزاف، لا لا. صار عليك خويا، لو كان ما تجيش تشوف انتيك وراجل وناس ملاح ما نحلبكش. هم صحابي. خذ حجرك، شو الصحبة صاحبي، واش من الصحبة اخويا؟ ياسين. أنا. انا نروح. لا قلبه. واش محشيك مدير خيره؟ ان شاء الله غير الخير، ماشي عويدو. الله تحير يا اخو، قسما لا ضامن، بصح ماشي من عوايدو. عاود insister له وشوف. انت روح débrouille débrouille. عندي débrouille، عاود عيط له، insister وشوف هكذا اسلام. خلاص. حبيبي. يا غمر الحشا ان شاء الله. وش بيه الهم هذا؟ سلام العزيز، شو اخويا؟ لاباس خويا. حبيبي وجاري. لا. حبيبي. ça va الحمد لله. ال numéro تاع خير هذا اسمه باين. ايه ها هو. قول لي برك مصباح تعيط له ما répond اش يا اخي. ايه سبحان الله، يطلع الله عليكم. شوف اسلام، انت انسان ولا خير معروف. ايه. الناس تشتيك، بصح كاين هضره يدور عليك يا اخو، كي راك تدور مع هذوك الزوج هذو. وش كاين غلطان؟ هذوك صحابي، كبرنا كيف كيف. شوف اسمعني مليح. المهم دوكاك سمعتني خويا. هكا. حكيت لك ما سمعتني، قرا حضرك خويا. بارك الله فيك. يا خير répondez خو، واش بك؟ انا هذاك انت كي ماكش répondé عليا، واش كاين؟ غير الخير يا اسلام répondez، انا عيط لك خويا العزاز، واش بك انت خير؟ واش كاين؟ غير الخير؟ واش ما كاين؟ غير الخير؟ قول. استغفر الله واتوب اليه. فايز. واش خويا ياسين؟ خويا العزيز حبيبي. ça va. خير واسلام ما répond اولكش. شكون قال لك انت؟ شكون؟ انت ماكش فاهم والو، ما على بالك بوالو. واش كاين؟ شوف انت وليد حومتنا والعزيز، وليد فاميليا ونيات الله. يا حبيبي خو. ما انا جوع يدور مور ظهرك، هاي شو نحكي لك خويا. شش، كوف روحك. انا كنت داير صحابي. المهم هاو هنا اخوك، باش ما تحتاج ها اخطيك من راشي. صحيح ياسين. الله يسلمك. خو.